وناسنا في ورشه موس وفرشيطه في ال laboratoire culinaire تاعنا. اليوم ندوكم للطليان، eh oui، نروحوا نجيبوا plat national تما اللي هو c'est des pâtes، ماشي كيما les spaghettis ولا اللي موالفين نديروهم. هاد les pâtes مخلطين مع شوية بطاطا، راكو شايفين اسمهم gnocchis، حاجة معروفة بالبزاف. ايا نهضروا عليهم في الطابلو ومن بعد نوريكم la recette. موس وفرشيطه، موس وفرشيطه. les gnocchis كما نسموهم، الاسم تاعهم جاي من عند اللومبارديين، هذا الشعب كان يعيش في البحر البلطيق. كلمة تاعهم كنوها اللي تسمي la noix، bien sûr هذا متعلق ب la forme تاع la pâte تاعنا. les gnocchis هادو يتشبهوا une noix، ماناش متاكدين باللي الاصل تاعهم جاي من الطليان، donc نوها هي الكلمة اللي عطات لنا الاسم هذا تاع gnocchis. قال لك هذه اول باستا اللي ندارت عند الانسان، apparemment مخلطه بالبطاطا ولا بالك الشكل تاعها mais بلا البطاطا. سيينا نلقاو exactement mais كاين حكايات يختلفوا. في هضبه ليدرو كما يقولوا في الطليان كاين دشره من العصر البرونز، لقاو عندهم des petits trucs comme des gnocchetti صغار هكايا، la même forme هكذا، مخدومين بقمح اللي كان مرحي هكذا à peu près، ماشي même pas دقيق كيما السميد، بالحجر مخدومين ويتشبهوا لهم. وقال لك هذوك هما les ancêtres تاع هاد les gnocchis تاني. donc كل واحد واش يحكي. في عائلة les Sforza هادوما اللي كانوا في la cour de Milan، كانوا حاكمين طليان في القصور تاع ميلان، كان طبق تاع زواج ولا كيكون une victoire militaire كتا يديروا حاجة اللي تشبه les gnocchis هذاك الوقت، واسمهم les zanzarelli. كانوا يديروهم ب la mie de pain، شوية تاع الخبز مشمخ بالحليب تاع les amandes، ومن بعد يخدموه مع الفارينه كدا ويديروا به la forme هديه تاع les gnocchis اللي تشوفوها معانا. donc المقادير تاعكم 500 غرام تاع بطاطا، 150 غرام تاع فرينه، واحد صفار تاع بيض، شوية ملح، شوية فلفل الكحل. وداني دائما يكون عندكم شوية تاع الفارينه à côté، parce que راح ديروا une pâte راح تروليوها ثاني البطاطا تاعكم الا تخرج لكم مشمخه اكثر ولا لا لا، donc باش تكوريجيو بها لازم لكم شوية فرينه زيادة، وشوية تاع رند زعيتره وثوم باش نحطوا شوية تاع ال goût في الطياب تاعنا. هيا نشوفوا la recette. موس وفرشيطه، موس وفرشيطه. الحاجة الاولى تقشروا البطاطا تاعكم وتخلوها في الماء هكايا، ومن بعد تقطعوها هكذا rondelles، des tronçons، وطيبوها à la vapeur. الا حبيتو تقدروا تخلوها بالقشور تاعها بالالومنيوم، طيبوها في ال four. l'essentiel الطيب ناشفة، parce que ما لازمش يكون فيها بزاف الماء، راح نخدموا une pâte ولازم تكون ناشفة الحالة. على بها لازم يكون عندكم شوية فرينه en plus من الفرينة هذه تاع la recette باش تقدروا ومن بعد تخدموا la pâte تاعكم. كي توجد لكم البطاطا طايبه هكذا، حنا رانا خدمناها، نجوزوها direct في الروبو، ما كان له ترحيوها هكذايا parce que النشا اللي فيها معليش يولي allongé، معليش تولي élastique، parce que نخدموا بها une pâte، c'est encore mieux لينا. donc هنايا عندي 500 غرام تاع بطاطا يعطوني هاد la quantité. Voilà كي توجد البطاطا تاعكم في bol كبير، نفرغوا الفرينة تاعنا كيما راكم تشوفوا خرجت شوية liquide هاد البطاطا، donc لازم واحد يعس روحو في la texture finale، لازم تكون une pâte اللي واحد يقدر يخدم بها. صفار البيض تاعنا، شوية برك تاع فلفل الكحل، وجوج قرصات ملح، ونخدمو la pâte تاعنا. Voilà، حتى تولي هاك تقدروا تجمعوها. Voilà، كي توجد la pâte تاعكم تحطوها في فريجيدير واحد الساعة زوج minimum، تخلوها تنشف، تعاودوا تجبدوها، تزيدوا لها شوية فرينه، تفورميوها شوية. مع الاخر تخرج لكم la pâte هكا. Voilà، فرينه والبطاطا وشوية تاع بيض، هذا واش فيها، وشوية تاع الملح. دوكا نبداو نفورميو les gnocchis تاعنا، لازم نطيبوهم شوية تاع الماء. درت هنا شوية تاع الماء، درت فيه شوية تاع ملح، ورقة تاع رند، فص تاع توم باش نعطي شوية ال goût للماء تاعي. دوك نحكم coupe-pâte ولا spatule ولا، ونجيب شوية من la pâte تاعي، شوية تاع فرينه bien sûr parce que راح نخدم على الطابله. ونقطع هكا بشوية la pâte ديالي، ونبدا ندير. Bon، تحكموا la pâte تاعكم وتروليوها هكا شغل حنش، تكون قد قد هكا، تقدروا تجعدوها كيما حبيتو. ومن بعد تجو وتقطعوا des formes هكا، وتطبعوها حبه. Voilà، هادو هما les gnocchis تاعكم. ومن بعد كي يكون الماء يغلي هكا، les gnocchis تاعكم لازم يدخلوا في الماء يغليو. هدايا الطياب تاعهم الاول. À côté توجدوا مقلة، نعم، شوية تاع الزيت مخلطه مع شوية تاع زبدة. نوجدوا شوية تاع carottes. كي يطلعوا هاك les gnocchis مع الاول غير تحطوهم يهبطوا كاع لل fond، كي يطلعوا سما راهم طايبين واجدين باش يروحوا للمقله. وعلاش؟ Parce que التشماخ هذاك اللي يحصل لهم autour نحيوه ونعطوا لهم une petite coloration في المقله تاعنا باش يكونوا واجدين باش نسربيوهم. Voilà les gnocchis تاعنا نشفوهم شوية، ومن بعد المقله تاعنا بدات تسخن. حطوهم على الوجه الشباب ديالهم le rond، ماشي هذا، هاد الجهة، ونعطوا لهم une coloration شابه من زوج جوايع. Donc هادي c'est une pâte، c'est une garniture، mais comme فيه شوية البيض، فيه البطاطا تاني، donc فيها déjà ماشي غير la farine كدا، تقدر تنتكل وحدها، يتسرباو بزاف وحدهم مع une petite sauce هكذايا، ولا يروحوا مع une sauce تشبه la bolognaise تاع اللحم كدا، يعيطوا له gnocchi en ragù، معروفة بزاف، ولا يروحوا directement en garniture مع بياسه تاع اللحم ولا بياسه تاع الحوت. Voilà تمتم يتلونوا، ندوروهم من الجهة الاخرى باش يتحمروا لنا من كاع جوايه. Gnocchi واحد الوقت ثاني كانوا اسمهم les malfaites، les mal faits، معناتها les mal faits. وعلاش؟ Parce que الشكل تاعهم jamais يخرج parfait هكا، à part اللي تخدموا industriellement. الحاجة المليحه فيهم هي الشكل تاعهم هذا اللي يبان شغل مضغة، شغل une petite noix. وكي تلقاو la couleur تاعكم باش يولي يقرمش على برا والداخل يكون شغل une pâte soft. Voilà، نحو لهم l'excédent تاع الزيت هكا. هادو هما les gnocchis واجدين. دوك تبعوا معنا، شوفوا comment on les a présentés، الطبسي اللي درنا لكم ب les gnocchis. تفضلوا. نص فرشيطه، نص فرشيطه. Voilà les gnocchis تاعكم درناهم ب une sauce خضراء، parce que درنا فيها la chlorophylle، la crème تاعنا درنا فيها extraction تاع كلوروفيل باش نعطوا لها شوية ال goût تاع les herbes، ومن الفوق شوية fromage parmesan. الا حبيتو ديروا grana padano، parce que فرامج هادو يمشوا très bien مع les gnocchis. بصحتكم. Voilà حبابنا وناسنا، ناس الكوزينة الزينه، اليوم خلاصوا التجارب، خلصت la recette تاعنا و l'émission تاعنا في موس وفرشيطه. نتلاقاو المرة الجايه، حنا نولوا لدراستنا كاش ما نجيبوا لكم recette جديده. ريحوا معنا، مرحبا بكم كل يوم في موس وفرشيطه.